وحبيت نقول لكم واحد الحاجة، كاين واحد الدعوة انا ما تعجبنيش في الجزائر، يقول لك اللي يحب العلماء، وانا ما كاش علماء، وانا ما كاش مشايخ، وانا ما كاش فقهاء، يعني. ما كاش رجال مقدودين فحوله يقراوا الكتاب ويقراوا السنة ويقراوا الفقه ويقراوا التفسير ويقراوا الاصول ويقراوا ما كانش. يعني الجزائرية عقرت ما تولدش هذه البلاد، هذه البلاد والله غير ولاده، وجابت ومازال تجيب. واش تجيب؟ تجيب الرجال وتجيب العلماء وتجيب الحكماء وتجيب اللي عندهم النيف طالع للسماء.